شو منبلش؟ ايه ايه يا رامي عيط له الله يخليك رام بليز فات على التواليت رام وهلا حديث البلد مع رامي عياش الصبايا قبل ما تبين انت بالكواليس كانوا عم بقول لبعضهم عرفتوا اليوم في رامي عياش عرفتوا اليوم في رامي عياش انبسطتوا؟ رامي انا سامع الاصوات وراي يعني كذا صوت رامي عياش رامي عياش رامي عياش رامي عياش ولا واحد ولا بعض السنافه رامي كنت بدك تفوت على هو على لانه هو عيط له ايه دغري دغري رامي فكرت انه لازم فوت ما بتفهمين ولا مش انا بقول لك ما ترد عليه هلا حتى بالحلقه اذا ضايقك ما ترد عليه اوكي اياها دينت الطرشه هاي الميل مقدر له اياها رامي عياش اهلا وسهلا فيك بحديث البلد رامي عياش انت مطرب لبناني محبوب صاحب طله شبابيه مميزه وقاعده جماهيريه كثير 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 كبيره اكتسبت عن جدارة من بعد ما قدرت تخترق صفوف النجوم الأول بالعالم العربي وانت معنا الليلة لأنه كليبك الجديد مجنون وأخبارك كانوا حديث البلد يا مجنون يا مجنون قل له مش أنا ليلى مش أنا ليلى ايه مزبوط لا ليلى ولا بكرة انتبه لليلة ولا بكرة لليلة رامي نلت مؤخرا لقب أفضل مطرب عربي بمصر بحسب استفتاء أجرته مجلة كاريزما ومن المعروف أنك قبل ثورة يناير كنت تحيي أكثر من 11 حفلة بمصر بالشهر الواحد يعني عدد هائل من الحفلات قضيها هونيك يعني ايه تقريبا كنت قضيها بمصر طيب شو سر محبة رامي العالي بهوليوود الشرق؟ غير شطبة الحاجة غير شطبة ما في تقريبا هي الشطبة اللي كانت هذا السر يعني اجمالا بعتقد من وقت اللي بلشت من بالاغاني اللي قريبه على المصري شوي من قلبي مال يا مسهر عيني خليني معك والديو اللي عملته انا واستاذ احمد عدويه كان متوج هاي المسيره ووصلنا لقلوب كل المصريين يعني الناس الرايقه وصلت لقلوب كل المصريين من كل الناس اللي على الشارع لكل الناس السياسي لكل طلاب الجامعات وخاصة مع عدوية بلامس كمان يعني كل مصري يعني كل مصري فبعتقد هيدي كرستني كتير بمصر وكان لي الشرف انه هالقد صرت حس حالي منه نوفيون لما كنت وركضت كثير بهالكليب كمان كل الكليبات عم بركض فيها عم بتسائب ما بعرف ليه يعني يلا ما الانسان بيركض ورا لقمه العيش عمرك طويل شو بدك تعمل رامي قبل ما نكفي معك خلينا نسمع سوا ابرز اغنياتك بهالميوزك ستوري شو رايكم؟ حبيبي قلبي مات وانت اللي شغل في البال ده ما فيش غيرك بحياتي يا حياتي مهما قال وانا صبر الكار وانا حالي صارت حال يا حبيبي قلبي مال يا حبيبي يا حبيبي غني لا وبدق إلا غير حبك ما بقلا حط عراشي من فوق قدام العالم كله إذا كان بدك تتسلي ولقيتيني موضوع قابل ضلي بعيدي عني ضلي لا تراضيني لا مش قابل بدك تعتذري مني والله قدام اللي قالوا عني مغرور ايه مغرور تيشوفوا اني بالعكس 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 طال السهر على بالي اخفى الا بعيونك قلبي ما بيدفى مع انه يمكن حبك يقتلني لكن ما في عنك اشفى شو بحبك دخلك بدي وجعي انسى
قد الدنيا قد الدنيا. خليني معاك اوعى تسيبني حبيبي انا نفسي ارتاح انا شوقي ليك بيعذبني انا عمري ابتدى بلقاك انا نفسي اعيش عمري بحاله ولا يشغلني حبيبي الله. مبروك مبروك يا حياة قلبي مبروك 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 يا حياة قلبي مبروك. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا وشو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك كم سهر عيني حبك على عيني يا محير خلاص احلى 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 سهره الليله لانه نحن كلنا مجتمعين سوا. لا لانه كلنا سوا بنحبك حبيبي. ثانكس نسمح لك كمان على سيرة غنية perhaps بالعكس اللي عملها بالعربي. في واحد عم بيتعلم انجليزي بس بدل ما يقول perhaps بيقول برهابس. بقى بتقول له المعلمة لا يا فلان انه بليز انه تجرب تشد علي يقول perhaps perhaps روح اتمرن عليها وتع بكره. راح كل الليل هيدا perhaps perhaps. اجى ثاني يوم قلت له شو؟ قال له perhaps. قلت له شو يعني perhaps؟ قال له ربما. قوي قوي حلو قوي. رامي نزلت مؤخرا كليب ضخم لاغنيه مجنون صور باماكن مختلفه بدبي وبتظهر فيه بدور الحارس الشخصي لامراه متزوجه بتكون متيم بحبها وبتقدر بطريقه مشوقه انك تنجيها من الموت قبل ما يجي جوزها وياخذها منها. حلو. يعني قدراتك التمثيليه العاليه والبرودكسيون المهمه يعني لهالكليب، ما بتفكر تمثل رغم العروض الكثيره؟ بلا، هلا اذا الله راد جمعه الجايه رح نمضي مسلسل اول مره بحكي مسلسل مش فيلم بمصر. بس حتى انا مستغرب، ان شاء الله يكون الوضع منيح لنقدر نصوره، ببقى بحكيك عن تفاصيله بشكل اكبر يعني. رامي قبل ما نكفي معك خلينا نشوف سوا مشاهد من مجنون، كلمة وألحان سليم عساف، توزيع داني حلو وإخراج أنجي جمال. بس حتى نقدر نشوفها استقبلتوا أنجي ولا بعد؟ بعد يلا. لازم هي هلأ بلبنان اليوم وصلت. لازم نستقبلها لأنه عملت شغل عن جد كتير حلو. بس حتى نقدر نشوف شو عملت أنجي بنطلب منك تطلع بكاميرتك. يا بلاير بلاير باسم طال السهر على بالي اخفى الا بعيونك قلبي ما بيدفى مع انه يمكن حبك يقتلني لكن ما في منك اشفى. شو بحبك دخلك بدي وجعي